مبروك على الفريق الموريتاني، وهذه كرة القدم والخسارة الله غالب. تقبلوا الخسارة normal، وهذه كرة القدم. l'essentiel كي ربحت موريتانيا، السلام عليكم. l'essentiel عندنا فرقه شابه، فرقه ما شاء الله، عندنا des joueurs ربي يبارك، ولا غالب، هذه هي l'Afrique.